أسماء الحسنى. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا ولي يا متعالي يا بر يا تواب يا منعم يا منتقم يا عفو يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا رب يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مغني يا معطي يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا صادق يا صبور يا صادق يا ستار